راك حاب تدخل 100 مليون ولا 10 ملايين في الشهر ولا 5 ملايين في الشهر، تبع معايا la vidéo راح نفهمك كيفاش تدخل هذه المبالغ الهائلة. شوف خويا العزيز، قبل ما ندخلوا في الموضوع، اول حاجة هي انك انت على بالك باللي هذه المبالغ انت ما راحش تدخلهم. ما تقول لي علاش ما نقدرش، راح نفهمك باللي انت انسان مبتدئ ما تقدرش تدخل هذه la somme في شهر ولا شهرين. راح نقول لك يا خويا العزيز، هذه الناس راهي تروج، هذه الناس برك عندها خبره expérience ما قبل، صافي عام صافي عامين 3 سنين 4 سنين، ما يهمش المدة، حتى قرا حتى تعلم حتى كون هذيك الحاجة. donc باش دار هذه des sommes وجا وراها لك قال لك شحال دخلها في الشهر. السيد هذا راه قاري عليها وعلى بالو باللي هو انه انت انسان ما تعرف والو، et bien sûr طرح عليك هذا المبلغ كيما طرحت عليك من الفيديو الاول، وقاعد تشوف الفيديو كيفاش راك تحقق ال 10 ملايين هذه ولا 100 مليون هذه في الشهر. روح تعب على روحك، راح نمد لك زوج مهارات اللي راح يدخلوا لك صح هذو المبالغ، بصح راح نقول لك في ال future، سما في المستقبل ديالك راح يوليو يدخلوا لك هذو la somme. اول مهارة هي مهارة البيع، مهارة تاع البيع الناس كامل راهي تحوس عليها، وماذا بها السيد تجيب له مثلا زعما انني حاب نبيع حاجة، انت تعرف تبيع، انا نجيب نخدمك عندي خويا حتى تدي vrai دراهم كبار. المهارة الزوجة هي مهارة التسويق ولا مهارة ال marketing، الناس اللي قالها ال marketing بزاف، وكاين بزاف مهارات المرة الجاية راح نحكوا عليهم. donc هادو زوج مهارات اتعلموهم، concentrer فيهم، المستقبل ديالك راح يكون مضمون خويا العزيز. donc bon courage، ما تنساوش تبارطاجي مع صاحبك اللي راه يضل يتفرج في هادو les vidéos، قول له افطن على روحك، ابدا روح تتعلم هادو المهارات، مع الوقت تحققهم خويا العزيز. abonner في هذا ال compte، راح نقول لك باللي غير الحقيقة اللي راح تكتسبها في هذا ال compte. donc bon courage l'équipe، السلام عليكم، تلاقاو فيديو جديدة، peace. فيديو الجاي نهضروا على المهارات اللي فيهم بزاف دراهم money. bye.